ماذا نستفيد حينما نقرأ قول الله تعالى وليعلم الله الذين آمنوا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين؟ هل نستفيد من هذه الآية أن الله لم يكن يعلم هذا الشيء ثم حصل له علم أو تجدد له علم؟ تعالوا بنا نتعرف على هذا الأمر في هذه الحلقة. قم في فم الدنيا وحي الأزهرا، وانثر على سمع الزمان الجوهرا، واجعل مكان الدر إن فصلته في مدحه خرز السماء النيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة من سلسلة الإسلام للمبتدئين. نتناول اليوم صفة من صفات الله سبحانه وتعالى هي صفة العلم، ونتناول أيضا معها صفة الحياة. صفة العلم ماذا نعني بها؟ قلنا سابقا ونذكر نحن نتعرف إلى صفات الله تعالى من خلال الأثر يعني الرسم، وقلنا المعرفات التي نعرف بها الأمور هي عبارة عن ثلاثة أشياء: الحد، الرسم، التعريف باللفظ يعني باللفظ المرادف. نتحدث اليوم عن صفة العلم. صفة العلم هي صفة أزلية يعني قديمة لا بداية لها، قائمة بذات الله تعالى يعني لا تنفك عن ذاته. يتأتى بهذه الصفة انكشاف المعلومات انكشافا تاما، يعني ربنا سبحانه وتعالى يعلم بهذه الصفة كل شيء. هذا الانكشاف الحاصل لله تعالى هل سبقه جهل؟ يعني هل ربنا سبحانه وتعالى كان في مرحلة ما لا يدري ثم درى؟ يعني هل لم يكن عالما ثم تجدد له العلم أو حصل له العلم؟ الحقيقة لا، لأن الإله منزه عن أن يكون جاهلا. ما هو الدليل على أن الله عز وجل موصوف بالعلم؟ الأدلة من القرآن كثيرة. إن الله بكل شيء عليم، إن الله يعلم غيب السماوات والأرض، لكن نحن نتكلم عن الدليل العقلي. ما هو؟ العقل يقول إن هذا الكون مصنوع على أنظمة دقيقة لا تتخلف. من يستطع صنع هذا العالم بهذه الأنظمة لا بد أنه على علم. يستحيل أن يخرج هذا النظام الكوني والبيولوجي والكيميائي والفيزيائي بهذه الدقة منقطعة النظير من صانع جاهل لا يدري ماذا يفعل. فواقع العالم يستدل به على أن صانع العالم عالم لديه علم. هل علم الله سبحانه وتعالى يختلف عن علمنا؟ نعم، علمنا مكتسب. ما معنى مكتسب؟ أننا نبحث ونقرأ وننظر ونفتح الكمبيوتر ونفتح وننظر في الكون ونستعمل الميكروسكوب للاطلاع على حقيقة الجراثيم والبكتيريا وما شابه ذلك، وندخل المعمل ثم نستخلص من كل هذه المعلومات أو الجزئيات المتناثرة معلومات منتظمة في سلك علمي نستطيع أن نسير عليه. إذن علمنا يأتي بعد التجربة والبحث والنظر. علم الله عز وجل أزلي قديم ليس مسبوقا بالجهل ولا يكتسب. يعني لا يكتسب يعني لا يبذل الجهد للحصول عليه. علم الله عز وجل منزه عن كل ذلك، إنه لو كان مكتسبا لكان عاجزا كالبشر، وقلنا قبل ذلك إنه منزه عن مماثلة البشر. هناك بعض الآيات التي ترد في القرآن الكريم والتي ذكرناها في المقدمة، مثل قول الله تعالى ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين. فقد يقول قائل هل نستفيد من هذه الآية أن الله عز وجل لم يكن يعلم ثم علم؟ الحقيقة لا، الله عز وجل يعلم، لكن المراد ثم بعثناهم لنعلم يعني ليتحقق في الحاضر ما علمناه في الأزل، لأن الله يعلم لكن الله يريد أن يرينا أنه يعلم. فالله سبحانه وتعالى يقول هذه الأمور كلها أنا أعلمها لكن أنا أظهرها أمامكم حتى تكون الصورة الواقعة في العالم العاصر الحاضر مطابقة لما يعلمه سبحانه وتعالى. لدينا أيضا قضية مهمة، وهي علم الله عز وجل يتعلق بكل شيء، يتعلق بالأمور المحالة عقلا، يتعلق بالأمور الواجبة عقلا، يتعلق بالأمور الجائزة التي يمكن أن تحدث ويمكن أن لا تحدث. قلنا الأمور المستحيلة عقلا هي المحالات العقلية التي لا يمكن حدوثها، مثل أن يتقدم الولد على أبيه في الوجود، هذا مستحيل عقلا. قلنا الأمور الواجبة عقلا هي التي لا تتخلف، مثل أن 1 زائد 1 يساوي 2، هذا أمر واجب عقليا. الأمور الجائزة مثل حركتي، قد أتحرك، قد أسكن، قد أموت،
قد أعيش لا أموت الآن، الله أعلم. كل هذا اسمه أمور جائزة. علم الله يتعلق بكل ذلك. إذن هذا هو مدلول صفة العلم. صفة الحياة هي صفة أيضا أزلية قائمة بذات الله تعالى، تقتضي صحة الاتصاف بالعلم والسمع والبصر والقدرة والإرادة والكلام وغير ذلك من الصفات. دليل هذه الصفة أن الله عز وجل ثبت أنه متصف بالعلم والإرادة والقدرة كما ذكرنا فيما مضى، ولا يتصف بهذه الصفات إلا حي، فثبت بذلك أن الله عز وجل حي. هذا هو الدليل العقلي. ماذا عن الدليل السمعي الذي يأتي من القرآن؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. إذا نحن أيها الأخ الكريم في هذا المقطع قد تناولنا صفة العلم وتناولنا صفة الحياة، وفي المقاطع الأخرى سنكمل الحديث عن بقية الصفات إن شاء الله تعالى. ألتقيكم على خير بإذن الله عز وجل.